عليكم، مرحبا بكم في القناه ضروري حفصه. مرحبا بكم في فيديو جديده. الفيديو ديال اليوم هي درس ديال الفيزيك ديال 3 اني كوليج. هاد الدرس هذا هو لا نوسيون دو فورس. اذا هاد الدرس هذا عنده علاقه بالدرس اللي فات اللي درتو في القناه اللي هو لي زاكسيون ميكانيك. الا كنتو ما شفتوش غتهبطوا تحت الديسكريبشن، غادي تلقاو الرابط ديالو، دخلوا وتفرجوا فيه ان شاء الله غادي تفهموه. اذا هاد الدرس هذا اول حاجه غادي نعرفوا هي شنو هو التعريف ديال اون فورس. اذا اون فورس هي اون اكسيون capable de mettre en mouvement un objet، يعني هي واحد لاكسيون اللي قادره انها دير لنا en mouvement un objet، يعني واحد لوبجي يكون واقف وتخليه لينا او موفمون، اولا موديفيي لو موفمون دان اوبجي، يعني كتغير لنا الحركه ديال واحد لوبجي، اولا il déforme un objet، يعني كتديفورمي لنا واحد لوبجي لا فورم ديالو ما كتبقاش هي هذيك. الوغ هاد ثلاثه الحوايج كما شفناهم ان حتى لاكسيون ميكانيك elle est capable de faire هاد لي trois choses. اذا qu'est-ce qu'on peut dire? On peut dire que la force modélise une action mécanique، كتموديليزي لينا لاكسيون ميكانيك. اذا نشوفوا دابا المعلومات على لا فورس. شنو الانسترومون اللي كتعبر به، شنو هي لونيتي انترناسيونال اللي كتمثل بها، وكيفاش كنديروا لها لا ريبريزونطاسيون غرافيك. اذا اول حاجه l'instrument de mesure de l'intensité de force est le dynamomètre. Alors, l'adette, l'outil, l'instrument اللي كنحسبوا به l'intensité de force، bien sûr حنا ما كنحسبوش لا فورس، كنحسبوا l'intensité de force هو le dynamomètre. Alors دابا غادي نعرفوا شنو هي l'unité internationale ديال l'intensité de force. L'unité internationale de l'intensité de force est le Newton. Le Newton, son symbole est bien sûr N majuscule. إذا الوحدة الانترناسيونال اللي كنحسبوا بها l'intensité de force هي نيوتن. مثلا 5 نيوتن، 10 نيوتن. son symbole كنرمزوا ليها ب N، مثلا 5N، 10N، 3N. alors دابا غادي ندوزو la représentation graphique ديال la force. donc on représente la force par un vecteur، يعني كنمثلوها بان فيكتور اللي كيكون على هذا الشكل هذا. فيكتور، هذا الفيكتور هذا كيكون يعني كيفاش كنرمزوا ليه على شكل واحد لا لتر، باغ اكزومبل لا لتر في ولا لا لتر اف، وفوق منها سورموني دون فليش، يعني فوق منها واحد لا فليش. الوغ من بعد ما عرفنا هاد المعلومات ولا لي زانفورماسيون امبورطون على لا فورس، يعني l'instrument، l'unité ou la représentation, bien sûr la représentation graphique par une flèche كتكون une lettre فوق منها une flèche، هذا c'est un vecteur، و une lettre فوق منها une flèche. دابا غادي نعرفوا لي كاركتيرستيك ديال لا فورس اللي هما 4 كاركتيرستيك. alors غادي ناخذ par exemple un homme
واحد لو بوين بي، عندنا ان فيل، عندنا هنا ان بوين ا، وعندنا هنا مثلا واحد صندوق ولا نيمبورط كوا. الوغ عندنا لي كاركتيرستيك. لو بروميير بوين دابليكاسيون، اللي هو هنا بيان سور لو بوين دابليكاسيون هو لو بوين ا، اللي هو كي قيس لينا لوبجي اللي غادي توقع عليه هذيك لا فورس. اذا بوين ا. بيان سور واحد لو سونس اللي هو دو ا vers B. Une direction. La direction هي la droite à B، يعني ماشي un segment اللي محدود، non une droite اللي لا نهاية لها. La droite à B. Bien sûr la fin كيكون عندنا un échelle. échelle اللي هو واحد المقياس كنخدمو به. باغ اكزومبل دابا حنا ملي غادي نبغيو نرسمو هاد الفلاش هادي، الوغ خصنا نعرفو مثلا شحال من نيوتن عندنا. هذيك لا فورس اللي بغينا نمثلوها شحال فيها من نيوتن، مثلا فيها 5 نيوتن. الوغ حنا غادي نديرو 1 نيوتن ايكال 0.5 سنتيمتر. مثلا 1 نيوتن كيساوي لنا 0.5 سنتيمتر، غادي نخدمو بهذا المقياس هذا. اذا 5 نيوتن شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 2.5 سنتيمتر. وكنتراسيو هذيك لا فورس ولا هذيك لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو فورس. بيان سور ليشيل هما اللي كيعطيو لينا في لي دوني، سواء في لي زيكزارسيس ولا في لي كونترول، كيكون دابري لي دوني. وبيان سور ولا كيعطيوكم ان 5 سنتيمتر 5 نيوتن عطاتنا 2.5 سنتيمتر. اذا استنتج ليا ليشيل ب 1 نيوتن. الوغ لا فيديو ديال اليوم سالات، كنتمنى انني نكون شرحت لكم هذا الدرس مزيان وتكونوا فهمتوه. الا عجبتكم لا فيديو ما تنسوش ديروا لايك، والا كنتو اول مره كتشوفوا القناه ديالي تابوناو في القناه وضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد. ولا كان عندكم شي تساؤل ولا اي حاجه بغيتو تقولوها ليا، قولوها ليا في الكومونتيرات. وبسلامه.